الو، معلش يا شباب اليوم ما راح اقدر اطلع لانه من شوي انكسرت اجري. معنا 2 كيلو جبصين وعكازتين. بدك تعرف تجبرها تحت انت؟ ايه نعم. المشكلة مو هون، المشكلة انه امي بالبيت لحالها وبتعرف ما بصير اتركها وقت. خالتك معنا تحت وبتطلع بتونسها. وانا خالتي ايش عم تعمل معكم؟ هاي شغلتك، هاي شغلتنا. شوف للصراحة أنا بدي أتحمم، والشامبو عندي تبع التنين الزهري للشعر القوي المتساقط خلصان وما في منه غير بأمريكا. هلا جبنا محمد من المطار وجايب لك 3000 شامبو. محمد معكم؟ ايه نعم. شوف في مشكلة كمان، عندي القط طيل التزاوج بتعرف، وعم ندور له على قطة بالبناية. معنا قطتين، ينزل يختار وحدة. قطتين؟ ايه نعم. أنا بدي أتزوج. ريم معنا تحت والشيخ بالسيارة. شوف، في مشكلة كمان، الدرج عنا مكسور والمصعد متعطل. معنا سلم هيدروليك بننزلك عليه. سلم هيدروليك؟ ايه نعم. طيب بكرة أنا بتعرف عندي شغل بكير وما بقدر. حكينا مع معلمك وأعطاك إجازة. أعطاني إجازة. ايه نعم. طيب اسمع، نازل أنا. عم نستنى.